السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أحبتي في الله، معكم هشام من قناة هشام فون في درس جديد. معنا اليوم في هاد الروتور ديال ZTE من شركة انوي. هاد الدرس هذا يعني خصيصا بزاف ديال الأصدقاء الصفحة، أصدقاء القناة، اللي يعني من التعليقات ديالهم واجهوا بزاف د المشاكل. نحاولوا يعني نشرحوها في الدرس هذا، اللي هما ثلاثة المشاكل بالخصوص. اول مشكل اللي هو عويص، يعني اخفاء الويفي، ثغرة ال WPS، وتحسين يعني جودة الصبيب. الروتور يعني غني عن التعريف. باش ندخلوا يعني نبداو في الخدمة ديالنا، غادي نحتاجو PC او الهاتف، من اي جهاز يمكننا ندخلوا ليه. الروتور فهو على هذا الشكل هذا، ال username ديالو فهو في الخلف في هاد التيكيتا هو وال password. حنا دابا غادي نتوجهوا يعني للحاسوب ديالنا وغادي نبداو على بركة الله من اي متصفح كيف قلنا، يعني في ال PC، في الحاسوب او في الهاتف. غادي نطابيو 192 par défaut، يعني اللي هو par défaut 168.1.1.1.1، entrée، يعني على هاد الشكل هادي. ال user انا déjà عندي يعني mot de passe. هذا غندخلو للروتور ديالنا، واجهه يعني ديال التطبيق الروتور هو هذا. غادي نبداو اولا بالناس اللي كيتقطع عندهم الويفي بزاف، الناس يعني اللي عندهم مشكل مع ال IP، تيمشي وكيتقطع الويفي وكيعاود يرجع. فواحد المسالة اللي هي مهمة ومهمة بزاف، اللي كاينه واحد الخاصية هنايا في هذا الروتور هذا، اللي هي هذه Smart Connect. يعني من الاحسن كتكون، هو كيجي على هذا الشكل هذا اوتوماتيك، يعني تيعطي ل 2.4 و 5G. فهاد الخاصية هادي كتلقى مشكل، يعني صراحة نلقاو الناس مشكل فيها بزاف. يعني من الافضل انك ترد l'état normal اللي هي على هاد الشكل هذا، 2G، 2G,4 بوحدها و 5G بوحدها. هكا كتخفف الضغط على الروتور وما كيبقاش داك الانقطاعات بزاف. هذه مسألة مهمة ضروري ديروها، يعني اللي عنده هذا الروتور هذا ضروري يديرها. وراه déjà شرحتها، راه عندي في الدرس كاين كيفاش دير هاد المسألة هادي، كيفاش تقسم الويفي وكيفاش تعدل ال mot de passe وهذا. يعني اللي ما عرفش ولا شي حاجة، لقى شي اشكال، يرجع للصفحة، راه كاين الفيديو فيه الشرح كامل. كاين واحد النقطة مهمة واحدة أخرى اللي هي هنا، كندخلو لل client يعني connecté. هنايا كنجيو لهاد هنايا، هي normalement راه كتكون على هاد الشكل هذا، غنديرو لها حنا off، كنخليوها بحال هكا. هنا الا لاحظتو كيعطيونا يعني الاجهزة اللي هي متصلة بهاد الروتور هذا. وهنايا كيف تلاحظوا فكاين هنايا هذا ال medium و light و lightest، يعني السرعة على حساب يعني الجهاز اللي كتستعمل. مثلا نستعمل الحاسوب، انا تنبغي الصبيب يكون مجهد، يعني نستافد من احسن صبيب، غادي نحطو مثلا هنا. مثلا هذا غنديرو هنايا اللي غنخدم به الهاتف اللي غنخدم به الثاني، وكذلك الاجهزة اللي هي يعني انا دابا يعني مكونيكطين جوج الاجهزة هما اللي كاينين، وكذلك الاجهزة تتبقى غادي معاهم بالتسلسل على حسب. هذه حتى هي كتخفف شوية الضغط على الروتور وما كيبقاش داك الانقطاعات في الويفي ديالك. اذا كيف قلنا غنمشيو دابا غندخلو ال avancé، غنجيو الويفي. هنا عندنا نقطة أخرى، في حالة كان يعني الضغط على الروتور ديالنا، كاين هاد zone invitée. هاد zone invitée كتمكننا من جوج les signaux wifi، والدور ديالو مهم ومهم بزاف. علاش؟ هاد l'accès هاد يعني هاد الخاصية هادي ما كتعطيش l'accès بانه يدخل للروتور، اللي كتعطيه هاد ال mot de passe. هاد ال mot de passe راه مخالف لل mot de passe ديال الويفي باش خدامين حنايا. اي شخص عطيناه هاد ال mot de passe هذا فما امكانوش، يعني عطينا هاد le nom هذا، هاد السمية مع هاد ال mot de passe، ما عندوش l'accès باش يدخل للروتور، واخا يكون عنده ال mot de passe ديالو ويكون عنده ال username. يعني ما تيكونش عنده autorisation باش يدخل للروتور يتكونيكطا. الله يعاون، مثلا شي جارك، شي صاحبك، شي واحد دخل عندك للدار، باش ما يدخلش عندك الروتور يخربقك اولا شي حاجه، كتعطيه هاد ال mot de passe، كتعطيه هاد الروتور، كتعطيه هاد السمية ديال الويفي هذا. الا لاحظتو هنايا ADSL inOui، هاد السمية دي ghost مثلا كدا. الا جينا لهنايا الويفي ديالنا هنايا، راه كيف كتلاحظوا راه عاطينك numéro de série 1B45، هذا هو باش خدامين هنايا. هذا تا هو مهم ومهم بزاف. النقطة اللي حنايا عاوتاني اللي فيها المشكل بزاف واللي فيها الأسئلة بزاف طرحات عليا هي إخفاء الويفي. إخفاء الويفي فهو تقريبا ماشي غريب على كلشي، يعني ما كاينش اختلاف ما بين الروتورات كاملين. كنجيو لهاد masquer le site، ها هو. والجميل في الامر هنايا في هاد الروتور هذا، صراحة حنا باقي ما لقيناش ثغرة ال WPS، يعني لحد الساعة باقي ما لقيناش، باقي عندنا مشكل مع ثغرة ال WPS. ولكن منين كنسدو، يعني تنماسكيو الويفي ديالنا، كتسد ثغرة ال WPS. هذه نقطة مهمة ومهمة بزاف. منين كنسدو كنماسكيو، يعني كنماسكيو الويفي ديالنا، ف automatiquement كتسد ثغرة ال WPS. كيف غتلاحظوا دابا في ال message اللي غادي يلوح ليا، كيف غتلاحظوا هنايا غادي نديرو هادي في 2G,4 وغنجيو 5G كذلك غادي نفيرميوها. ومنين غندير save، ها ال message اللي كيعطيني: sans fil، يعني 2G,4، vous ne devez pas activer site masqué lorsque la fonction WPS est activée. Voulez-vous fermer WPS؟ يعني الرسالة واضحة هنا. كيف غتلاحظوا انا غندخل للهاتف، من الهاتف ديالي مثلا غادي ندخل لل connexion، اسمحوا لي، انا ندخل من الهاتف ديالي، غادي ندخل لل connexion، غندخل للويفي. كيف كتلاحظوا انا مكونيكطي بال ADSL inOui، راه الاسم يعني بغين. انا هنا غندير annuler وغادي نرجع لواحد النقطة اللي هي مهمة، مهمة بزاف. انا غنفيرميو، قلنا غادي نفيرميو، يعني غادي نفيرميو يعني الويفي. غنجي للويفي وغنغير مثلا، غنغير هذا الاسم هذا باش يجيني ساهل. غندير مثلا شي اسم عشوائي غير باش نجربو، بوب 22 مثلا على سبيل المثال. نجي لل mot de passe، غندير مثلا ال mot de passe، غندير 1 2 3 4 5 6 7 8 par défaut. OK save. هنا غادي يمشي لينا الويفي. كيف كتلاحظوا في الهاتف في الويفي فهو مشى. ننتظر واحد الدقيقة باش كونيكطا في 5G حتى ما حيدتهاش. غادي ندير oublier صافي. OK، وغادي نرجعو فين قلنا حنايا في، يعني غنعاودو نماسكيو في 2G في 5G، غنديرو le save. ها هو عاود عطانا نفس ال message، يعني لانك مادام غتسد هادي غتسد ثغرة ال WPS. غنعطيو OK، OK في 5G في 2G. هاد الخاصية هادي بامكانك يعني تديرها في واحد فيهم. بامكانك مثلا بغيتي 5G تخبيها، راك لاحظتي عطاني جوج مرات باش نكليكي على ال OK ديال ال WPS وديال بغيت نديرها في 5G نخبي 5G مثلا او 2G، او نخبيهم بجوج، كاشيهم بجوج، ما كاينش اشكال. donc ها هو سالا. كيف كتلاحظوا هنايا في الهاتف ديالنا فما بقاوش عندي هذوك les wifi الاولين اللي فيهم ال B، اللي فيهم ال B ال 1B45. بقى عندي غير هاد يعني ديال les zones invitées هما اللي بقاو عندي. بغينا دابا نتكونيكطاو في الويفي ديالنا اللي صايبنا حنا، غادي نجيو ونديرو ajouter. وغندخلو هنايا بوب 22. واحد النقطة مهمة، اسمحوا لي اني نسيتها، ما حدي باقي هنايا، يعني نظام الحماية في الويفي ضروري WPA2. Voilà، هنايا اصلا par défaut كاين WPA2. هنا في ال mot de passe 1 2 3 4 كيف دخلنا حتى 8، enregistrer. وكيف كتلاحظوا ها هو طلع عندنا الويفي ديالنا بوب 22 connecté. الا جينا نقلبوا مثلا في تليفون واحد اخر ولا هذا ما غاديش نلقاوه، يعني حنا عندنا بوحدنا هذا الويفي هذا كنتحكموا به وندخلوا فيه في كلشي. وهاد zone invité كيف قلت لك انا، كيف شرحت قبل، يعني واخا نعطيه لاي واحد راه ما عندوش l'accès باش يدخل معايا في الروتور ولا يقدر يغير شي حاجة فحالاش ما اذا. وثغره ال WPS هي كذلك راه محيده دابا حاليا، يعني سدينا ال WPS، سدينا الروتور، يعني الويفي خفيناه، يعني سدينا على يماهم. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. احبتي في الله، ما تنساوش les likes ديالكم مهمة ومهمة بزاف، كتطلع لي فيديو، شاركوا الفيديو مع احبه ديالكم، ما تبخلوش عندنا بالاشتراك الا كان اول مرة كتشاهدوا القناة ديالنا، دعمونا، محتاجين للدعم ديالكم باش نوصلوا يعني الرسائل ديالنا ونوصلوا يعني الفيديوهات ديالنا لابعد مدى. شكرا بزاف. كان معكم هشام من قناة هشام فون في درس، يعني نتمنى ما يكونش الاخير، نتمناو ديما نكونوا معكم ان شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.